هذا هو الطريق الدولي الذي يربط بين معقلي تنظيم الدولة الإسلامية في مدينتي الموصل العراقية والرقة السورية، مرورا بقضائي تل عفر وسنجار غربي محافظة نينوى. ويحرص مقاتلو التنظيم على مواصلة سيطرتهم عليه لأهميته الاستراتيجية على الصعيدين الاقتصادي والعسكري. هذا الطريق مهم جدا بالنسبة لتنظيم الدولة، فهو يربط بين مناطق نفوذه. قيادتنا تمنعنا من التعرض لهذا الطريق الذي تتحاشى طائرات التحالف أيضا ضربه. يقولون إنه مدني، ولكننا لا نرى أي مدنيين فيه، بل هناك فقط المقاتلون وشاحنات النفط. وعلى الرغم من أهميته هذه وسيطرة قوات البيشمركة على المرتفعات المطلة عليه، فإنهم يكتفون بمتابعة سير أرتال الشاحنات التي تمر عليه ليلا ونهارا، وهي تنقل النفط والبضائع، بل ومقاتلي تنظيم الدولة الإسلامية على جانبي الحدود الدولية بين العراق وسوريا. نحن ممنوعون من تجاوز هذا الخط. قبل نحو شهرين تقدمنا ليلا باتجاه الطريق الدولي ووصلنا إليه بسهولة وقمنا بقطعه. في الصباح وصلتنا الأوامر من قيادة البشمركة بضرورة الانسحاب، وإلا سنتعرض للقصف من قبل طائرات التحالف. بصراحة كل شيء بيد أمريكا، فالأمر يبعث على التعجب. معظم مقاتلي قوات البيشمركة الذين تحدثنا إليهم قالوا إن هذا الوضع يثير عندهم الريبة، حتى إن بعضهم يعتقد أن الأمر قد لا يخلو من اتفاقيات سياسية لا تعير الوقائع العسكرية على الأرض أي أهمية، حتى لو كان الثمن أرواح من يقاتلون على الجانبين. على الرغم من أن طائرات التحالف لا تغيب عن هذه الأجواء، وقوات البيشمركة هي المطلة على هذا الطريق بكل عدتها وعددها، إلا أن تنظيم الدولة ما زال يعتمد على هذا الطريق في تمرير ما يريد. أمير فندي، الجزيرة، سنجار، غرب محافظة نينوى.